السلام عليكم حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم مزيانه؟ رمضان مبارك كريم، يدوز عليكم بالصحة والسلامة ان شاء الله. باش ما تمنيتو، اليوم غنشارك معكم العسل، طريقه اللي سهلة وبسيطه، كنت من قبل شاركتها معكم، ونتمنى يا ربي انه ينال الاعجاب ديالكم. وهنا غنوريكم الطريقة ديال العسل ديالي. درت جوج قوالب ديال السكر وغادي ندير جوج ايطو د الماء، صافي غنكبهم عليه وغنخليوهم ليلة كاملة، عاد باش غادي نطيبوا العسل ديالنا. نخلوه ليلة كاملة، صافي من بعد نطيبوه. نضيفو مع العسل ديالنا، نضيفو حامضه كاملة مع عواد القرفه وكموسه ديال اتاي. غنديرو شي زيف يكون بيض ونديرو فيه اتاي. وهنا العسل من بعد ما داب ليا، صافي غادي نرمي فيه هادشي وغنشعلو البوطه ونخلوه ساعة وربع. ساعة وربع ديك الساعات نطفيو ليه. من بعد ما كيبرد لينا العسل، ها كيفاش كتخرج النتيجة ديالو. نتمنى انه يكون عجبكم وشكرا لكم بزاف. هذه هي الطريقة ديالي في العسل. شكرا.